بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. هذه الآيات من سورة آل عمران، وفي سياق هذه المواعظ الجليلة والتربية العالية التي ربى الله تبارك وتعالى بها ووعظ بها عباده المؤمنين بعد هذه المحنة التي أصابتهم يوم أحد. وقال فيها الكفار ما قالوا من التشكيك في دين الرسول صلى الله عليه وسلم. قال جل وعلا مخاطبا عباده المؤمنين: أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله. هل يستوي من اتبع رضوان الله، رضاه سبحانه وتعالى، صيغة مبالغة من الرضا، كمن باء رجع واستحق سخط الله تبارك وتعالى؟ الذي اتبع رضوان الله هو النبي محمد صلوات الله والسلام عليه والمؤمنون الذين قاتلوا معه، والذين اتبعوا وباءوا بسخط الله هم هؤلاء الكفار الذين حاربوهم في أحد. هب أن الكفار رجعوا بالنصر والمؤمنون قد نالتهم هذه الجراحة وهذا القرح وهذه الهزيمة، لكن أليس المؤمنون في رضوان الله تبارك وتعالى؟ وأليس الكفار في سخط الله عز وجل؟ هل هذه هي نهاية المطاف؟ لا شك أن هذه فتن ودول تعتور ويجريها الله تبارك وتعالى على أهل الإيمان وأهل الكفر. فالكافر في سخط الله وإن انتصر وإن عز يوما في هذه الدنيا، والمؤمن في رضوان الله تبارك وتعالى وإن ناله ما ناله. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هذا مصير من باءوا بسخط من الله تبارك وتعالى، مأواه مستقره النهائي وداره التي يأوي إليها وسكنه الذي يسكن فيه ويبقى فيه بقاء لا انقطاع له جهنم، وبئس مصير. وبئس مصيرا أن يكون على هذا النحو. من فكر في هذه النهايات لا شك أنه لا يهتم بهذه البدايات، لا يهتم بما يكون في هذه الدنيا. فمهما كان المؤمن من شقاء الدنيا، من الفتن، من الابتلاءات، من المحن، فهو في النهاية في رضوان الله تبارك وتعالى وآيل إلى رضوان الله تبارك وتعالى في الجنة. وأما الكافر فإنه في سخط الله تبارك وتعالى وآيل إلى مستقر غضبه وسخطه. هذا السؤال يراد به التقرير: أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير؟ والجواب: لا يمكن، استحيل أن يكون من نال رضوان الله تبارك وتعالى كمن باء بسخط من الله. ثم قال جل وعلا: هم درجات عند الله
والله بصير بما يعملون. هم هؤلاء وهؤلاء درجات عند الله، فأهل الإيمان درجات في الجنة صعدا، درجة تعلو درجة. الجنة 100 درجة، إن في الجنة 100 درجة أعدها الله تبارك وتعالى للصالحين من عباده. يتفاضلون أهل الجنة، يتفاضلون بأعمالهم وتقواهم ومسارعتهم في الخير، وكذلك أهل النار دركات، بعضها دون بعض وتحت بعض إلى الدرك الأسفل. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. وأعلاهم أعلى وأخفهم درجة في النار من يكون في ضحضاح من النار يغلي رأسه عياذا بالله. فالكافر هذا مستقره، والمؤمنون هذه، هم درجات عند الله. والله بصير بما يعملون الجميع. الله سبحانه وتعالى مبصر بما يعمله جميع خلقه سبحانه وتعالى، فيجازي كل منهم على عمله في نهاية المطاف. هذا كله في سياق مسح الله تبارك وتعالى لهذه الجراحة التي نالت أهل الإيمان، تثبيتهم فيه وبيان أنهم هم الفائزون وهم الأعلون وهم الذين رجعوا بالفوز والرضوان على الحقيقة. والكفار وإن رجعوا ما رجعوا منتفخين يقولون اعلوا هبل لنا العزى ولا عزى لكم، يوم كيوم بدر والحرب سجال. رجعوا بزهوهم ونشاطهم ونصرهم، إلا أنهم في سخط الله تبارك وتعالى يسيرون. ثم منة تذكير، ثم يذكر الله تبارك وتعالى بمنته بعد منته سبحانه وتعالى، منته على أهل الإيمان. قال جل وعلا: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والمعنى: انظروا أيها المؤمنون إلى ما من الله تبارك وتعالى به عليكم، عندكم أكبر النعم وأفضلها. لقد من الله على المؤمنين، من عليهم، تفضل عليهم سبحانه وتعالى. إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، عربي يعرفونه، يعرفون منشأه وأصله وفصله، وبالتالي يمكن أن يصلوا إلى المعنى الحقيقي له، أنه صادق أمين بر، فهم يعرفون كيف جاء بهذه الرسالة. فالوصول إلى حقيقة أمره أمر ميسور لهم لأنه من أنفسهم، ثم ليس غريبا عنهم. كذلك إذا كان من أنفسهم فيكون فيه مدى آخر من القرب بعد قرب الإيمان، قرب النسب والقرابة، وأنه منهم، لسانه لسانهم. فهذا أمر عظيم، منة عظيمة لأهل الإيمان، هؤلاء الذين حملوا في أول الأمر رسالة الإسلام إلى العالمين. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته. رسول معلم مخالط معهم كل يوم، معهم يتلو عليهم آياته، يقرأ عليهم كلام الله تبارك وتعالى المنزل عليهم من السماء، نقلة هائلة من الرب الإله سبحانه وتعالى خالق السماوات والأرض إلى النبي الذي يعيش معهم، فيتلو عليهم كلام الله تبارك وتعالى. منة عظيمة، اتصال بالرب الإله سبحانه وتعالى. تتصل هذه الأمة المؤمنة بالرب الإله خالق السماوات والأرض عن طريق هذا النبي الذي جعل الله كلامه في فيه. كلام الله تبارك وتعالى في فم النبي صلى الله عليه وسلم، يتلو عليهم آياته ويزكيهم. معلم مربي يزكيهم مطهرهم، يا فلان افعل كذا، يا فلان لا تفعل كذا، انشط لكذا، ديت قصرت في كذا، يعلم هذا. فيزكيهم بالتربية والعناية والتمهيد، تعليم، التقويم،
هذا كله يقوم به النبي صلى الله عليه وسلم بمثله أمامهم تزكية، عندما يكون هو النموذج الفذ الكامل صلوات الله وسلامه عليه، ينظرون إليه فيتخذونه أسوة لهم، فهو يزكيهم بقيامه في وسطهم، بتعليمه، بتقويمه، بكل معاني التربية صلى الله عليه وسلم. ثم ويعلمهم الكتاب والحكمة، شيء أكبر بقى، يعلمهم الكتاب القرآن، يقرأ وليس مجرد قراءة، بل ويعلم كذلك، يعلم لما أنزل الله هذه الآية هنا ولما قال كذا، وتفصيل أحكام الله تبارك وتعالى، يفصل لهم هذه الأحكام ويعلمهم تعليم عملي وتعليم قولي، كما علم الصلاة فقال صلوا كما رأيتموني أصلي، وعلم الزكاة، علم الحج، علم العبادات، علم المعاملات صلوات الله والسلام عليه، تعليم كامل لكل الشؤون التي يحتاجها المسلمون ليكونوا أمة الله، الأمة الهادية القائمة بأمر الله تبارك وتعالى. يعلمهم الكتاب المنزل من الله تبارك وتعالى، والحكمة، الحكمة وهو يعني إحكام الأمر ووضع كل أمر في نصابه، وهذا نتيجة العلم التام، يعلمهم كيف يضعون كل أمر في نصابه، الحكمة، وهي سنته صلوات الله وسلامه عليه، العلم الذي أوتيه، السنة التي أوتيها النبي صلوات الله وسلامه عليه. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، يعني كانوا قبل هذا النبي المعلم المربي المزكي قد كانوا في ضلال مبين بين واضح لا شبهة فيه، ضلال في كل شيء. فمعتقد ضال، يعني معتقده في الله تبارك وتعالى أنه خلق هذه السماوات والأرض، ولكنه لا خلقها للدنيا فقط، ثم بس فقط دنيا كما هي، لا حياة بعد الموت، وإذا لا حكومة ولا جزاء للطائعين ولا عقوبة للعاصين، كل يفعل. إذا هذا اعتقاد يدفع إلى الإجرام والنهب والقتل والسلب، لأنه ما في عقوبة تنتظر للمجرم ولا جزاء للمطيع. إذا لما يمتنع عن مال الغير وعن سفك دمه وعن أخذه وعن غصبه؟ هذه إذا الدنيا للقوي الفاجر. ثم سب لله تبارك وتعالى وشتم له بادعاء أن له ولد سبحانه وتعالى، ثم ضلال في عبادة الأصنام، ثم ضلال في المعاملة من تشراب الخمور وأنواع من الخنا والزنا، ثم ربا، ثم تظالم، يعني ثم آلاف الشرور التي كان يعيش فيها العرب، يعني في جاهليتهم كانوا يعيشون في شرور هائلة جدا، فقد كانوا في هذا الضلال المبين. ثم جاءت هذه النقلة الهائلة البعيدة من قوم يهتدون بكل معاني الهداية، يعرفون ربهم وإلههم وخالقهم سبحانه وتعالى، يتخذون الصراط إليه، يعرفون المآل والمصير، يسيرون إلى طريق الجنة، يبتعدون عن كل هذه الآثام والشرور التي كانوا فيها يقيموا مجتمع ملء الأخوة والمحبة والتناصر والتراحم. أين كانوا ثم أين انتقلوا بعد ذلك؟ وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. تكفي هذه النعمة، لو كانت هذه النعمة التي هم فيها هي وحدها فقط، وإن كان ما كان من شقاء في الدنيا بعد ذلك، من فتنة للكفار، من تسلط عليهم، من هزيمة من الكفار، كل هذا يعني جلل وقليل جدا وأمور محتملة، لا توازي هذه الشرور هذا الخير العظيم الذي يمتن الله تبارك وتعالى به على عباده المؤمنين، أن يكونوا مع نبي الله الذي جعل الله كلامه في فمه، يقوله، يقرأ كلام الله وهو معهم في وسطهم، فهذا ويعلمهم ويربيهم. والله لو كان الكفار يركبونهم يعني في كل وقت وكل حين، وكانوا مهزومين أبدا وأذلة أبدا كما كان الشأن مثلا في مكة، لكان ما هم فيه هو خير مما فيه الكفار
من عزة ومن عنجهية ومن سطوة ومن تسلط عليه. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بعد هذا التذكير بهذه النعم العظيمة من الرب الإله سبحانه وتعالى للمؤمنين، بدأ الله عز وجل يعاتبهم مرة أخرى على تململهم أو تألم البعض من الهزيمة التي وقعت. قال جل وعلا: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا. سؤال يراد به العتاب، يقول لهم الله: أولما أصابتكم مصيبة أحد قد أصبتم مثليها في بدر للكفار، أنتم قتل منكم في أحد 70 ولكنكم قتلتم من المشركين في يوم بدر 70 وأسرتم منهم 70. فالمصيبة التي أصبتموها في أحد قد أصبتم الكفار مثليها في بدر. قلتم أن هذا كيف يحدث هذا؟ كما قاله البعض أن هذا، أن بمعنى هنا كيف، للاستغراب والاستبعاد. أن هذا، أن نهزم ونحن المؤمنون وفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لماذا يحدث هذا؟ فربنا يقول لهم: أنتم هل نسيتم ما نصركم الله تبارك وتعالى فيه في بدر والهزيمة التي لحقت الكفار؟ لقد قتلتم منهم 70 وأسرتم 70 وفر الباقي كلهم إلى مكة، فمصيبتكم نصف تلك المصيبة التي أصيبها الكفار. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا، قل هو من عند أنفسكم. قل لهم يا محمد يا رسولنا صلى الله عليه وسلم: هو من عند أنفسكم، إن الهزيمة لم تكن من الله هكذا ابتداء، ولكن كانت بسبب أنفسكم. من عند أنفسكم جاءت المصيبة، إن الله على كل شيء قدير. ومن عند أنفسكم، وذلك كما أخبر الله تبارك وتعالى في الآية السابقة أنه قال جل وعلا: ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. فهذه سبب الهزيمة. هذا الذي سبب الهزيمة هو هذه الأخطاء التي وقعت منكم. عصيتم، فشلتم، تنازعتم في الأمر، ثم بعد ذلك منكم من يريد الدنيا، نزلتم إلى الغنيمة وتركتم مواقعكم، ومنكم من يريد الآخرة. هذا وقع هذا الأمر فبسببكم، ثم ابتلاكم الله لما وقع هذا الأمر بهذه الأسباب التي فعلتموها. عند ذلك وقعت العقوبة من الله تبارك وتعالى، أو وقعت هذه الفتنة والبلاء، وهي خير. فإن الله تبارك وتعالى مع هذا قدر وقضى لكم الخير سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. قدير على كل شيء سبحانه، قدير على نصركم وإعزازكم وكذا وهزيمة الكفار، وكذلك قدير على أن يصيبكم بما أصابكم به سبحانه وتعالى. فالله لا يعجزه شيء سبحانه وتعالى، ولا يقف أمام إرادته حائل. ثم بدأ الله تبارك وتعالى أسلوب عظيم عظيم، كلام الرب جل وعلا، بعد أن يذكرهم أن الأمر قد كان منهم. عند ذلك يمسح أيضا على جراحهم ويبين أن الأمر قد كان بمشيئته وسماحه. ثم يقول لهم: وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله. اعلموا أيها المؤمنون أن ما أصابكم يوم التقى الجمعان في أحد فبإذن الله، أنه لم يقع رغما عن الله تبارك وتعالى، برضو بإذن الله بمشيئته سبحانه وتعالى، وأن الله لو لم يشأ أن يقع هذا لما وقع. لكن هذه تربية لكم وتذكير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وليعلم المؤمنين، حتى يعلم الله تبارك وتعالى أهل الإيمان على الحقيقة. لأن الإيمان كلمة سهلة في اللسان ممكن أن يقولها كل أحد. المنافقون بملء الفم يقولونها،
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، فمن الفم بل يقسمون على هذا. قال جل وعلا والله يعلم إنك لرسول والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة من القتل فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. فأخبر سبحانه وتعالى أنه لا بد أن يميز الصف يظهر أمام الناس، حتى يوم القيامة ما يجي هذا المنافق ويقول أنا كنت مع المؤمنين، ما تجي له فتنة يطلع يظهر نفاقه هنا يعني في الأرض ويقول لا أنا كنت مع المؤمنين. لا بد أن يظهر كذلك نفاقه هنا ويتبين حتى هناك أيضا ينفصل عن أهل الإيمان. قال جل وعلا وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الله تبارك وتعالى المؤمنين. ليس علم عن سابق جهل، تعالى الله تبارك وتعالى عن ذلك، بل ليعلم المؤمنين العلم الذي به يكون الثواب والعقاب، يظهر هذا في واقع الأمر. وليعلم الذين نافقوا، ليعلم الذين نافقوا يظهر هؤلاء، يظهر للجميع، فيتبين هؤلاء أهل النفاق هذا فعلهم قد كان لما جاءت المحنة. وهذه سورة المؤمنين. ظهر بعض المنافقين قبل الغزوة وبعد الغزوة. فقبل الغزوة لما أحسوا أن ثمة قتال رجع عبد الله بن أبي بثلث الجيش وقال أيها الناس والله لا أدري على ما نقتل أنفسنا، فرجع. هذا ما يريد أن يحارب لأن هذه كلفة. وبعد الغزوة كذلك بعد أن تمت الهزيمة انعزل بعض الناس إلى مكان وقالوا ليتنا نذهب إلى يعني عبد الله بن أبي وكذا ليأخذ لنا أمانة من أبي سفيان. انظر هؤلاء كانوا مع النبي يصلون معه، ولكن ظهر بعد ذلك نفاقهم وتمنى بعضهم بعد الغزوة أن يذهب ويأخذ أمان من أبي سفيان رأس الكفر في هذا الوقت وقائد الكفار في المعركة. ظهر النفاق. قال جل وعلا وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. قال جل وعلا هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. هذه صورة من صور ظهور النفاق علانية، كلام المنافقين علانية. وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا، هذا قبل المعركة، قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا، يعني قاتلوا كونوا مع المقاتلين في أول الصفوف أو ادفعوا عن النبي صلى الله عليه وسلم وكونوا لو كنتم أيضا في آخر الصفوف. ادفعوا لو تدافعون دفاع، مو تهاجمون هجوم، لا تكونوا في قلب الهجوم، كونوا ولو كنتم في ساقة الناس. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. لو نعلم قتالا لاتبعناكم يعني لو نعلم أنكم تقاتلون هذا اليوم لا ذهبنا معكم، لكن لا يقولون لا يبدو أنه سيكون ثم قتال في هذا اليوم. قالها عبد الله بن أبي لما قالوا يعني لا ترجعوا بالجيش، اذهبوا تعالوا قاتلوا، دافعوا عن النبي صلى الله عليه وسلم، دافعوا عن دين الإسلام، ها قد جاء أهل الكفر. فقالوا لا نظن أن الناس سيقاتلون اليوم، لو نعلم قتالا لاتبعناكم. طبعا هذا كلام يقولونه بألسنتهم وهم يعلمون أن قريش جاءت بكل غيظها وحقدها، جاءت لتأخذ ثأرها من بدر وجاءوا يقاتلون، فهم يعلمون في قرة قلوبهم أن قريش جاءت لتقاتل ولم تأتي لمجرد أن تستعرض قوتها يعني على مشارف المدينة ثم تعود. يعلمون هذا علم يقين، لكن هذا هو النفاق. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. قال جل وعلا هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. وصلوا إلى مرحلة خلاص على شفا الحد التي يكفرون بها بالنبي ويقولون هذا ما هو ليس رسولا وليس نبيا وقد رجعنا ديت.
ولكن وصلوا إلى هذه المشارف: كذب، يعني إلى الكذب وإلى إخفاء ما في قلوبهم، وإلى التخاذل والرجوع عن نصرة الله تبارك وتعالى ونصرة رسوله. قال جل وعلا: يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. يقولون بأفواههم أنه لن يكون اليوم قتال، والذي في قلوبهم إنما هو ستكون معركة وستكون قتال، وإنما عادوا خوفا من ذلك. قال جل وعلا: والله أعلم بما يكتمون. الله سبحانه وتعالى أعلم بما يكتمونه يخفونه في صدورهم. صورة أخرى من صور يعني أعمال المنافقين في هذه الغزوة: قال جل وعلا: الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. انظر الشماتة، انظر شماتة هؤلاء المنافقين في إخوانهم الذين ماتوا. الذين قالوا لإخوانهم في النفاق، قالوا لإخوانهم في النفاق وقعدوا عن نصرة النبي صلوات الله وسلامه عليه: لو أطاعونا ما قتلوا. يقول لو أطاعونا، نصح، يقول لك نصحنا لهم وقلنا لهم مش حق تخرجوا، ليش تقتلوا أنفسكم؟ فلو جلسوا معنا ولم يخرجوا ما قتلوا في الغزوة. هؤلاء طبعا يشمتون في هؤلاء الذين قد قتلوا شهداء مع النبي صلى الله عليه وسلم. لو أطاعونا ما قتلوا. قال جل وعلا: قل فادرأوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. إذا كنتم هكذا يعني تعرفون يعني الأسباب التي تنجي غيركم من القتل، وأنكم تعرفون أن الإنسان إذا سار في هذا الطريق يموت، وإذا سار في كذا، وتتخذون الأسباب التي تخرجون بها من القتل، وتقدمون النصائح لغيركم في أنه افعل كذا حتى لا تموت، إذن فادرأوا عن أنفسكم الموت. ما دام تقدمون هذا النصح والوعظ لغيركم، فهل تملكون أن تمنعوا الموت كذلك عن أنفسكم؟ كذبة منافقون وغير مؤمنين بمقادير الله تبارك وتعالى، وأن الله إذا قدر على عبد أن يموت فسيموت في مكان ما فلن يبرحه. هذا هو المكان الذي في يوم ما ولحظة ما ففي لحظته، ولن يغني حذر من قدر. مهما يعني أخذ الإنسان حذره بكل معاني الحذر ألا يصيبه ما يصيبه، فسيصيبه ما كتب الله تبارك وتعالى له. قل لو كنتم في بروج مشيدة، قصور مشيدة، فإن الموت لا بد أن يدخل عليك قصرك، سيجاوز الأبواب الحديدية والحوائط القوية وسيدخل عليك في يعني مخدعك وفي مأمنك، في كل المكان الذي تأمن منه سيأتيك الموت الذي تحذر. قل لو كنتم في بروج مشيدة، أي لأدرككم الموت حيث إذا أراد الله تبارك وتعالى بكم ما أراد. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. قل فادرأوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين، يعني إن كنتم صادقين في أنه بنصائحكم تستطيعون أن تجنبوا غيركم القتل، فادرأوا. الدرء هو يعني الدفع والمنع، فادرأوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ثم قال جل وعلا: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. يعني أيها الجهال الأغبياء، هؤلاء الذين قتلوا في سبيل الله هم الذين فازوا، ولستم أنتم الذين يعني قد قاعدتم فنجوتم من القتل. هذا ليس هو الفوز. الفوز هذا لمن قتل في سبيل الله. قال: ولا تحسبن، لا تظنن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، كحال الأموات، يعني أنهم
ماتوا بمعنى أنهم انقطعوا خلاص عن أي حياة وهم في موت. لا، قال جل وعلا بل أحياء بكل معاني الحياة، بكل معاني الحياة عند ربهم، حياتهم عند الله، وليسوا يعني في قبورهم يرزقون أكلا وشربا. فهذا ديت، فإنما هم في حياة أخرى غير هذه الحياة الدنيئة حياة الدنيا، بل هم حياة عند الرب، هم في حياة عند الرب ويرزقون، يأكلون ويشربون. هذا له تفصيل إن شاء الله في الحلقة الآتية بعد أن أدركنا الوقت. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.